السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم les gens، ça va؟ لاباس يا خويا؟ ça fait plaisir اللي شفناكم. كل عام نشوفوكم هنا يا خويا. بارك الله فيكم، راكم قايمين بها يا خويا. بارك الله فيك، الله يجازيك. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك. دوك نعاود نرجع لكم ان شاء الله. نخلوا الناس تطلع معانا، راهم الخاوي يطلعوا. طلعوا، بارطاجيو معنا الفيديو باش نوري لكم. هذا العام الخامس على التوالي رانا في restaurant Le Goût du Bled، ننقل لكم على المباشر قبل لحظات، من قبل واحد الساعة ولا ساعتين من المغرب، الاذان المغرب. وهنا في ال Goût du Bled الناس على قدم وساق هنا في وضع اللمسات الأخيرة وبداية توزيع الوجبات المجانية على الصائمين في هنا في موريال، واللي ولات سنة حميدة. إن شاء الله بربي يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال. كما راكم تشوفوا les gens، الله يبارك، les bénévoles هنايا في Le Goût du Bled كل عام مشرفينا 5 سنين. كان اللي عنده 5 سنين راه هنا، كاين اللي التحق جديد، ونقول لهم مرحبا بكم وربي يجازيكم. نعطوكم صوره على التحضيرات، يعني قبل كما راكم شفتوا ثم الحريره وهنايا la suite كما يقولوا. السلام عليكم، واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ مرحبا بك اخويا. رانا نشوفوكم، كاين اللي نشوفوه كل 5 سنين، كاين 4 سنين، كاين l'équipe جديدة اللي دخلت، كاين اللي المرة الاولى. مرحبا بهم. على كل حال واش نقول لكم، ربي يجازيكم وربي يوفقكم ان شاء الله. نشوفوا منا les gens، الله يبارك، ما شاء الله، هم قايمين بها على كل حال. voilà، وحاجه تشرف على كل حال. الله يبارك، ما شاء الله. المهم نشاط، يعني نشاط كبير ونشاط يعني مع هذو les gens. والاخ يعني هذا اللي انت لازم نهضر معاك parce que عندي شحال من عام غير هضر معايا. شحال عندك من عام راك هنايا؟ شحال من مرة chaque année راك تجي هنايا؟ لا، انت راه هنا قايد الجوق. كاين قايد الجوق في الموسيقى وكاين قايد الجوق في رمضان هذه مع الحريره هنا، الله يبارك. الله يبارك. كيفاش يعني كيفاش راكم تشوفوا في هذه العادة اللي ولات يعني عادة كل عام كل عام، الله يبارك ما شاء الله. تفضل الميكروفون، تفضل. يعني غير يعني كل عام راك نشوفك هنايا، كيفاش يعني وين ما يجي رمضان نشوفك هنا دير bénévolat، يعني واش تقدر تقول لنا يعني؟ يعني والله الحمد لله، c'est motivant parce que هذا شهر الرحمه، شهر سبحان الله. Je sais pas si c'est parfait. هذا شهر الرحمه، يعني شهر رمضان، يعني سبحان الله الانسان كما يقول الانسان لازم يدير الخير في حياته. Donc ce qui fait lorsqu'on a un peu de temps، donc ce qui fait on profite en fait. يعني كان اجواء رمضانيه، يعني تقول في الجزائر، يعني كان واش قال الاخ، يعني واش تقول يعني؟ صح، اجواء رمضانيه ما شاء الله، الله يبارك. رانا دايرين l'ambiance بيناتنا، رانا في عمل تطوعي، الحمد لله كرمنا به الله عز وجل. هذه الحاجة ça fait plaisir. هاد l'équipe كاع اللي خدمت ومولات المحل يعطيها الصحة اللي دارت لنا la chance وين تلمتنا وقدرنا نكرموا به بزاف. شحال راك تقعد من ساعة في النهار هنا؟ هنايا شحال راك تخدم يعني bénévole؟ كاين وقت différent، كاين اللي يخدموا من 7 تاع الليل من مور الاذان حتى ل5 تاع الصباح، وكاين équipe تجي من 8، من 7 تاع الصباح حتى بارك الله فيك، حتى المغرب، حتى التوزيع. الاذان. بارك الله. ان شاء الله يروحوا دائما satisfaits. الله يجازيك. من الماكلة كذا، نسقسيو العباد كذا، دائما يلقاوها ما شاء الله بنا ما شاء بارك الله فيك. ان شاء الله نكونوا دائما في الموعد ورانا هنا. ان شاء الله، ان شاء الله. بارك الله فيكم، الله يجازيكم وربي يتقبل منكم. وباينه على الريحه، واش نقول لكم، يعني انا شهيتوني ومانيش عارف الا نقدر résister ونقبض المغرب ولا لا. نزيدوا نطلعوا هنا المرحلة التحضير، يعني هنا يطيبوا كي يكملوا التطيب يجيبوا لهنايا premier étage. هنا الاخوة والاخوات اللي راهم هنا هما اللي يحضروا ويبداو في التوزيع. طبعا راكم تشوفوا دايرين هنا في كل ما طاب ولذ واللي قدروا عليه هنا. مرحبا بكم les gens، يعطيكم الصحة. هذه. السلام ورحمة الله. الله يبارك ما شاء الله. الاخوة بداو التوزيع اليوم، توزيع يعني بداو. هادو كاع des bénévoles، c'est des bénévoles، c'est des bénévoles. Voilà، راكم تشوفوا. مدام ديري واحد، شوفي انايا، شوفي. نخليكم مع هذه الصور، مع هذا الشريط، يعني الناس اللي يعني شباب يحضر قبل التوزيع يعني بدا التوزيع، ولكن عمل يعني مترابط مع بعضهم، متواصل مع بعضهم البعض. هذا les bénévoles، وعندنا عميد les bénévoles يا خويا، كي نشوف يعني هذا اللي قابض الجهة، الناحية الامنية والتنظيميه. لو كان تعطينا خويا كلمه، رانا في 5، تفضل، 5 سنين كل عام نشاهدوك هنا في البلاد، يعني كيفاش يعني؟ احنا فرحانين بالناس وكل هذه المباشره، هذه les bénévoles قاعد تعمل في عملكم، ونشكر restaurant Le Goût de Bled اللي يعمل في عمل هذه سنين، وهو يقدم في شيء. ما نساوش عبد الله ومدام مريم ونسحق وفاميلته وجميع les bénévoles اللي قاعدين يعملوا، وبارك الله فيك طه على المساهمة اللي تعمل فيها انت حتى. انا كي نشوفك صيد وخليني ابدا. الله يعيشك. ابدا ال visage تاعك مرتبط بشهر رمضان و Le Goût de Bled. يعطيك الصحة وربي يجازيك. الله يسلمك، بارك الله فيك. هذا واحد من يعني الاوائل، يعني les bénévoles اللي هنايا عنده 5 سنين، كل عام نتلاقاو هنا وكل عام نشوفه معاه. بارك الله فيه، نقول له ربي يجازيك. ونحاولوا نشوفوا مع السيدة مريم تعطينا كلمات، يعني ونعطوها كلمة تشجيعيه باش تحكي لنا. خلينا الميكرو، تفضلي. اهلا سيده مريم، مرحبا بك. مرحبا بك عندنا، كما عودتنا، كما كل عام تجي تزورنا. طبعا عمل خيري كما هذا ما شاء الله، الحمد لله. ما لازمش نمروا عليه مرور الكرام، ويسعدنا ويشرفنا كل سنة اننا نكون معاكم في هذا العمل التطوعي. الحمد لله. للسنة الخامسة سيده مريم على التوالي. للسنة الخامسه. يعني لو تعطينا la formule ولا يعني السر في هذا الشيء. بقدره الله، يعني شوف، كما كنت قلت لك اخطاها، انا هذه الحاجة كنت نحبها ومتمنيتها من صغري، يعني حاجة اللي نديرها vraiment من قلبي، ماشي حاجة اللي جاتني هكا la dernière minute. و quand j'attends toujours رمضان وقتاش يجي باش نديروا هذا العمل الخيري، والحمد لله، بفضل الله وبفضل المتطوعين وبفضل les bénévoles. ان شاء الله. فيها اللي رانا قايمين بهذا الافطار. سمحوا لي، يعني fin de journée راني épuisée. نعرف نعرف نعرف. على بالك planning تاعي. نعرف. يعني السنة الماضية بدينا ب 800، قفلناها ب 1500، وهذه السنة راني نشوف فيها بديتو ب 1000. La première semaine، vu que الوقت ضيق، تسمى le maximum que je peux faire c'est 1100 à 1150، parce que الوقت ما يكفيناش، des fois يأذن علينا وحنا مازلنا نعمروا في les boîtes. Même بديت بكري، c'est les bénévoles اللي ما يجونيش بكري حتى ل2 ولا 3 باش يبداو يدخلوا، تما ذاك ال moment باش نبداو نعمروا les plats، donc automatiquement ما حش يكفيني الوقت، راه يأذن بكري، donc حبست في 1100 1150، voilà. و l'objectif تاعكم هذا العام؟ نشوفوا مور changement d'heure. ان شاء الله. كي طوال النهار. يعني باقي يومين، يعني le 8. Voilà. اليوم le 6، le 6، وباقي يومين يبدل الوقت ان شاء الله. مع تبدا الوقت ان شاء الله هنا يزيد العدد، والعدد طبعا هو مرهون حتى بمساعدة الناس المحسنين اللي لازم لهم يساهموا. كيفاش يقدروا يساهموا الناس في هذا العمل الخيري؟ كاين يقدروا يجيبوهم les قضيان، وكاين اللي يقدروا يديروا des par virement Interac. يعني تقبلي كاع كل المعونات اللي يقدموها لك؟ اي حاجة تدخل تروح. وبالنسبة للمواد، واش هي المواد اللي اكثر استهلاك؟ انا نسحق بزاف le poulet، les cuisses de poulet en carton، نسحق la viande hachée، donc ça c'est pour ce qui est la viande، ونسحق القزبر، النعناع، الحشيش، كرافس، طوماطيش، la courgette، تما باش نطيبوا الشربه، يعني الفريك هذا، اللحم تاع الشوربة bien sûr. Les ravitaillements تاع des fois y a des salades, des fois, parfois y a le dessert aussi, تمر, le dessert تمر, les boissons, des fois نحبوا نزيدوا لهم حاجة من عندنا. طبعا هذا بالنسبة للمواد الغذائية اللي voilà. تحتاجها واللي الناس. يستحق يعيط لي، يعني يتصل بيا في رقم الهاتف اللي موجود في الصفحة تاعنا Le Goût du Bled، ويتصل بيا ونزيد نعطي له plus de détails. غادي من بعد اللي نكملوا هذا ال live نحطوا الرقم تاع الهاتف عندنا في الصفحة ونزيدوا الايميل pour les virements direct. هنا معناتها انك سيده مريم راهي حكات لكم تنجموا تساعدوا مباشرة بالمواد الغذائيه. غذائية، bien. وزيادة اللي باغي يساهل بالمال مرحبا به. كما كنت تحدثت معك سابقا، قلت لك عندي des fournisseurs اللي في رمضان ils me font un bon prix، يعني ينقصوا لي، واللي نشكرهم بزاف، ينقصوا لي في les prix، donc تساعدني كي نشري عليهم بال gros. مليح، بال gros. même أحسن. يليفروا لي السلعه، ça veut dire au lieu تروح انت ترفد الكراطن وتجيب، تما عندي des livreurs يجيبوا لي directement السلعة لهنا sur place، donc هذه تساعد بزاف ثاني. وبالنسبة les bénévoles، انا نشوف ناقصين شوية les شوف، bénévoles. les bénévoles مازال ما ضمنتش les bénévoles يجوني يوميا، تسمى كل خطره عندي وجوه جدد، خطره يجوا القدام. ناقصين، زايدين. مازال مع جات طاحت لي مع la semaine de relâche، على بالي بلي les enfants راهم في الدار en vacances، donc les mamans ما يقدروش يجوا. بالك راني طامعه السمانه الجاية ان شاء الله يكونوا plus de bénévoles. انا فاش الصباح والله يعني كي نجي نلقى كلش واجد، نقدر نطيب وحدي، يعني ما كاش مشكل. c'est à partir de 10 heures que j'aurai besoin du monde باش يرولوا البوراك، للتعمار تاع les plats un peu plus tôt، اسمح لي. معليش، ماشي. التعمار تاع les plats un peu plus tôt، يعني هذه هي c'est بارك الله فيك سيده مريم، ولا كلمة الناس اللي يشاهدوا فينا في الصفحة هنايا. والله واش نقول لهم؟ نقول لهم رمضان كريم مبارك، ونشكر بزاف بزاف المحسنين اللي راهم يعاونونا وراهم واقفين معنا، ونشكر هاد المتطوعين ثاني اللي راهم واقفين معنا، ونقول لهم الشهر مازال ما خلاصش، ويعني y a une forte demande dehors. طبعا رانا نشوفوا برا في الخارج، ما نقدرش نصورهم. والله يعني des fois نلحق 1100 ويقعدوا مازال يجوا حتى ياذن الاذان، وحنا نبقاو نقولوا لهم ما كاش ما كاش، من الله غالب، يعني هذا واش قدرت pour le moment، والحاجة اللي نقدروا عليها ان شاء الله نزيدوا لها، وبفضل الله تعالى وبفضل المتطوعين والمحسنين اللي نقدروا نوصلوا الى اكبر عدد. الى اكبر بارك عدد. الله إن شاء فيك السيدة إن شاء مريم، الله، وربي إن شاء يبارك لك الله. في رزقك شكراً. بارك الله وفي فيك. في اولادك وفي صحتك وفي يسلمك. تجارتك ان شاء الله. شكرا جزيلا. كانت معنا هذه السيدة مريم صاحبه مع محل Goût du Bled. واش نقول لكم؟ نقول لكم بارك الله فيكم على كل حال، وربي يجازيكم ان شاء الله، ونتمنى لكم يعني ربي يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الاعمال، ونطلبوا من الاخوة انهم يلتحقوا بالركب تاع Le Goût du Bled، سواء عن طريق les bénévoles اللي يساعدوا اللي تحتاجهم العاشرة والوراء، لان كاين deux chefs، chef de nuit، chef de jour. في الوقت الحالي les bénévoles قلال. العملية باش تتواصل ونزيدوا نلحقوا الى 1500 افطار مجاني كما العام اللي فات، وجبة مجانيه، لازم المساعدة من المحسنين اللي يقدروا يساعدوا بالمواد الغذائية العامة كما ذكرت لكم من تمور ولحم تاع دجاج الى اخر ذلك و des salades الى اخر ذلك. واللي ما يقدرش يشري المواد هذه، ماذا به ثاني حتى يدير virement Interac. غادي نحطوا لكم ال numéro تاع التليفون مباشرة باش تتصلوا مع السيدة مريم، وفي نفس الوقت نحط لكم الايميل اللي يقدر يعمل اي حاجة في سبيل الله، يعني وهذا اليوم في هذا الشهر المبارك اللي يحتاج منا التضافر، تضافر كلنا، تضافر الجهود. وهنا كما يقول لك خاصة الجو اللي راني عايشه هنا جو محبة وإخاء، جو يعني سبحان الله، والله العظيم هنا الإنسان ينسى نفسه، ينسى روحه. الإنسان لما يدخل في جو كما هذا من كل الولايات تقريبا الجزائرية اللي موجودين هنا في مونريال، شباب يعني الله يبارك ما شاء الله، متطوعين ويقوموا بأعمالهم هنا على أحسن ما ينبغي، وفي انتظار يعني التحاق جماعة أخرى les bénévoles، وفي التحاق طبعا الناس المحسنين. حتى إذا كان العام اللي فات 1500، الآن رانا في 1100، قلعت ب 1100، وإن شاء الله نقفلوها حتى 2000 وجبة إفطار مجانية، ولما لا؟ كي يكون السخاء في العطاء يكون يعني. كما يقول لك العدد المستفيدين اكثر واكثر. طبعا خلي الصورة شوية تتكلم على اللسان، يعني الصورة اصدق من اللسان كما يقال. راكم تشوفوا ما شاء الله. حاجة انت الصاك تاعك. هذه الامور كلها، هذه الاعمال الخيرية هذه تزرع في وسطنا المحبة والاخاء كما يقول لك وتزرع فينا بذرة الخير، بذرة الخير اللي تبقى شيمه من شيماتنا ومبذوره فينا في دمنا يعني. ورانا هنا اليوم واش نديروا هنا؟ رانا كما يقول لك نطب السلام، السلام ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله ان ربي يبارك لنا في هذا العمل ويبارك الاخوة هذو اللي bénévoles ويبارك صاحب المحل وكل الناس المحسنين، وحتى الناس اللي راهي تشد الاكل منا، ربي يتقبل منهم الصيام والقيام وصالح الاعمال. هذه هي الشيء اللي حبيت نقوله. نقول لكم بارك الله فيكم، تشكرون على حسن الاصغاء والمتابعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.